المشاكسون يقدمون فيلم سيد المحابس والقميص المبيوق مالتهم، ترقبوه جيدا. تحياتي. انا معفنة بسنون الخايسة، اطلع. بويه والله بيت طقوق. شنو يا رب صدرك يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. طلعت تحفة. هلا والله هلا. ايه هو هذا اخذ قميصي. هو هذا جدو قبر، اول مرة اشوف مطي لابس درع. خير، ايش رايدين قعدتونا من الصباحيات؟ شو تريدون؟ عمت عين البونية. شنو هالريحة؟ ايش فيكم صابنين بوجهي؟ والله خبرتوني. لك انت ابو سنون الخايسة. ايه انت ما استحيت بوق هدوم الزعاطيط من فوق السطح؟ روح فرج سنونك واغسل ملابسك، الى متى تظل بوساختك وريحتك هاي يا اثول يا ابن الخايس؟ هاي سنوني الوسخة هواية انظف من ملابسكم ام الريحة، وعندي دليل على كلامي. هاك يا شوفه هاك. شنو هاي؟ الا صيد. الا صيد. اي والله كأنه هو هذا. جدو هذا قميصك؟ لا. اعتقد هو. قلت لكم انا شوفوه، يلا اشتموه اذا تيجي زلي. خربتوا علي. يعني تعيبون على ريحة حلقي. قربت. هاك جدو هاك، دير بالك علي بعد. اي جدو اي. ليش سويت هيك؟ ليش؟ اخ منك انت يا الازرق، اخ اخ. اقول لك ترى انت زودتها. ولك الحجي وين جاي انت؟ ولك وين جاي انت؟ وين؟ افتهمت؟ ناخذ هاي يمه. وهيك انا عزيز وما ادري. اي حجي عزيز، حيل عزيز. يمكن استعجلت مو؟ اطفروا. وين نروح؟ للنادي. قام بتمثيل الأصوات علي هاتف شمران، نور صلاح الزرفي، وعمار الشقي. تحياتي لكم جميعا.